الربيعي. على راسي، على راسي، على راسي، على راسي. محمد، شنو اسمك؟ يعني اسمك فقط. يا صف يا محمد؟ انا اسمي مؤمنة عدل درب. ماكو الله بيت الله، هسه الله، سلام الله على رب العالمين. مؤمن، شلون محمد؟ انا اختفيت، انا اختفيت. يا مؤمن. Hi guys. ما هي السورة اللي انت كل كلماتها بحرف الراء؟ شنو؟ اكو سورة بالقرآن الكريم انتهت كل كلماتها بحرف الراء. راء. يلا هسه شو محضرين لنا انت نشيد؟ انا اعرف نشيد. لا بربك. تفضل. 1 2 3 4 5 6. 7 8 9 10. روح عمو، روح، روح عمو، روح، روح. و3 1 و2 و4 2 و2 و5 كعكة تسكر و6 وقفة تتفكر و7 تنطر النجمة و8 عكس 7 وعصا جدي مثل 9 والصفر علي 1 10. جيد جدا. مقبولة. فدوى، شنو النشيد الحلو؟ منو اللي حفظ لك هذا النشيد؟ بوحدي. اكو بيهم قالوا لا تصدق بيه هذا، قلت لهم لا والله مبين خوش ولد. بطل صديقنا وربح ويانا جائزة. ألف مبروك يا مؤمن محمد، شكرا جزيلا. والله أنا أشكرك جدا. ومتواصلين وياكم برنامج اربح ويانا. السلام عليكم مشاهدينا، بعد روحي. تقبل الله صيامكم ونلتقي بالحلو. عليكم السلام. شنو اسمك؟ رقية. يا صفية رقية. خامس. خامس. السلام عليكم، أنا اسمي نورة، اسمي نورة. توفيق يا رب. رقية، ما هي السورة التي نهاية كلماتها كل كلماتها كانت بحرف الراء نهايتها؟ آية الكرسي. إجابة غير صحيحة. يلا شكرا بخالد. يا هلا بكم ورمضان كريم عليكم، ونلتقي بالبطل. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك؟ زين. شنو اسمك؟ حسن وان. دولة شكلتهم فيطي. حسن، ما هي السورة التي تنتهي جميع كلماتها بحرف الراء؟ ما يعرف. تفضل. من أنا؟ مخلوقة غريبة صغيرة عجيبة، أعمل باستمرار في الليل والنهار، أعيش في خلايا كثيرة زوايا، أطير في الأشجار والزهر والثمار، إذا أتيت عندي وجدت حلوى الشهد، من عسل مصفى تأكل بتصفى. فهل عرفت رسمي وما أنا وما اسمي؟ ما اسمي؟ حيدر. لا، انت هاي النشيد، اعرف اسمك حيدر، النشيد. من انا؟ خوش ابن القندرة. النشيد اعرف من انا، بس انت قلت ولا عرفت من اني، من اسمي؟ من انا؟ شو هاي اللي غنيت عنها؟ هي من اناسل. صدق كذي؟ اناسل. نحلة. نحلة. يعني انت نحلة. وش ولك؟